أنا هلأ موجود بقرية اسمها عين العصافير، وهذه القرية تبعد تماما عن مدينة حلب 4 إلى 4.5 كيلومتر. هذه القرية الآن هون في معنا مقلب وسيط للقمامة. رح تشوفوا شلون انه لا يتم الترحيل الزبالة الى تل الضمان، وفي كتير معاناة. اطلع ساوي عم بيقول لك. انا جيت لهالمنطقة الحقيقة بعد كتير من الناس اللي راسلتني انه نحن بعين العصافير تعا شوف عنا الزبالة، تعا شوف عنا القصص. انا ما عم بقدر فوت اكثر الحقيقة يعني. ومن وين دغري؟ يلا خذ فورا على اليسار. بتشوفوا شلون انه حرق النفايات اللي عم تصير في هذه المنطقة، وبالتالي موضوع ملاحظين كيف ما بقى نقدر نشوف ابدا من كتر الدخنة. أهدي ما فينا ما فينا مع الطريق. بس عم تلاحظوا انه هلا انا موجود، كل اللي عم بيتابعني انه انا موجود هلا بهالمنطقة، ومن كتر الدخان عم بدخل بالسيارة. من كتر الدخان ما عم نقدر نشوف امامنا. انا رح احاول اليوم ارصد لكم كل هالتصوير. قدرنا نطلع هلا. اهل الضيعة اجوا معنا الحقيقة، مشكورين. شوفوا النشح، شيء لا يوصف. هل يعقل نحن في حلب؟ هذه الامور يعني نضع برسم الجهات المعنية. قالوا لي هذا قد ايه هون الضيعة؟ ما هي الضيعة 10 امتار قطع الزفت بس. قطع الزفت بيناتنا بس. يعني الاوساخ هاي. طب سؤال، هي دائما الحريق هيك 24 ساعة؟ 24 ساعة. هلا بيدير الهواء لهون. نحن نفطس. عندنا زلم كبار، عندنا نسوان، عندنا اولاد، عندنا كل شيء، عندنا اطفال. ما في بيت وما فيه 4 5 اطفال. حبة سنة وغيره. طلع هاي حبة سنة. هاي حبة سنة. يعني نحن بس سؤال، المكب هو ورا هذا الحاجز، ورا هذا الحيط، ورا السور، وعم كبوا الزبالة كمان برا السور. يعني قصدك انت من هذا السور وانت رايح لعندكم لمحل ما شفتكم هنيك اول الضيعة، هذا كله زبالة لازم ما تنكب هون. لازم ما تنكب هون طاول. لازم تترحل. لازم تترحل اول باول. وما عم رحلوها. ما عم يرحلوها. وقدمتوا طلب للمحافظ؟ ما في حدا قدم. ليش حدا عم يرد؟ ليش حدا عم يرد علينا؟ شان دخان قدموا 20 مرة ما حدا عم يرد. طيب هنا حلب، عين العصافير، 5 كيلومتر تقريبا عن المدينة. ونتمنى من السادة المعنيين شوفوا شو عم بيصير. مي حلوة، صار لهم 2 مقدمين الطلب. رح نشوف بقلب الضيعة. هلا اهل الضيعة كأنه يعني تجاوبوا معنا اكثر. بالبداية كانوا صراحة خايفين، وهلا تجاوبوا معنا. عم بيدلوني هن على كل الاماكن اللي عم بينأذوا بسببها. فهلا نحن ماشي قدامي مثل ما عم تلاحظوا سوزوكي من ضيعة عين العصافير، لحتى تورجينا كيف انه موضوع الصرف الصحي ومشاكل كتيرة عم بيعانوا منها. هلا هذا الصرف الصحي اللي عم طوف. هذا الصرف الصحي عم طوف. استاذ شادي شايف؟ والحاره هذيك طايفه، بس اكثر شيء احنا مشان الجامع بيت الله عم طوف بتعبى نصه. مفتاح الجامع عند مين؟ مفتاح الجامع شايف؟ استاذ شادي. ايه استاذ شادي. ايه مي 200 متر استاذ شادي. الصرف الصحي بيطوف وبيدخل على الجامع. ايه بطوف. ايه بالشتاء بطوف. بس اجتنا مطره من هون تعبى الجامع كله. طوف متر توقف المي فيه متر. هذا يا مرتين 3 بتركسات احنا عم نعزله ونشيله مشان الجامع. عم نوفر مشان الجامع. ما في شتاء.
انتوا اللي عم يعني بايدكم كله عم تشتغلوا. ايه بيدنا ما كله. حدا يجي. احنا فيها احنا بطالعوا الاغراض من ابدا قلبه. بنطالع من لما يصير قلبه، طوفان. بنسوي لميه لحتى يجوا يشفطوه. شفط. المي هلا من هون. ايوه شفط يعني مش الشتاء كلها بتطوف هون. هلا شوف في المي. المي بالجامع توقف الطوف، توقف متر لما تصير طوف. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمه انا احكي الله. على الكاميرا. هلا احكي انا عشان لك احكي اللي بدك اياه. انا خلوا يجي. اساسا جاي كرمالكم. تفضل. ايوه تاريخ 1/6/2019 على الجامعه نحكي نحكي. ايه كمل رحنا على سياده المحافظ. ايه قدمنا مع عنده طلب. تاريخ ايمت؟ تاريخ 6/1/2019 ايوه دخلنا على من سنتين ونص تقريبا. من سنتين ونص دخلنا على سياده المحافظ، طلبنا 4 طلبات. اول شيء مي الشرب ما عندنا، ثاني شيء المجرور مسكر بشكل كامل، في عندنا حوادث دهس من سرعه السيارات، بدنا مطبات ما حطوا لنا. يعني وين ما نروح يقولوا تكرمون، يبعثوا لنا هذا ورشه تبع الصرف الصحي بتشتغل شيء نص ساعه من الزمان وتروح ما يردوا علينا. من 4-5 ايام قدموا طلب سياده المحافظ على اساس بهالشكل بدهم يجونا ايه قطعت رحت لاني كما قدموا الطلب ما استفادينا شيء ابدا. في ريحه هون هاي من هنا من هالمدخل هذا من هالسيفونه هاي تطلع على المي تدخل لهون لهون تدخل المي. بايام الشتويه ما نقيم شعائر الصلاه الجمعه خالص لانه ايش ما في مجال. السجاد يطوف، الحصان الطوف، ما تحسن تدخل على المنطقه لانه صبي جزيره ميت مجرور. الجامع صبي جزيره يعني ما نحسن ندخل عليه الا عن طريق يعني هون نصلي بالحجازيه نصلي. شو بدي اقول لك شلون بدنا نصلي؟ يعني نصلي شبه الواقفين. من المي طلع الجسر شلون صار؟ منكت هيك منكت من المي لكن من الرطوبه. المي توصل لهون المي تقريبا وبنكت هذا الجسر رطوبه عبهر. ايوه حتى امبارحه اتصلنا مع نائبه المدير بهاء استاذ بهاء بالصرف الصحي، قلنا لها يا اختي كذا وكذا الوضع، احنا جماعه طايفين مي ما عندنا عطشانين. المكبه الدخان قتلنا قتل. انا معي ربو صورت انا معي ربو تخبر العالميه كلها. انا من 20 اقتنعنا من دخان المغلب من 20 سنه انا معي ربو. طيب شنو الوضع؟ السيدان شيخ طفشت على المنطقه القبليه، طفشت 20 كيلومتر مع واحد موتور، ما حد حسنا مع سكر الربو خلص. انا معي قلب ومعي ربو. شنو الحل يعني؟ الحل شنو؟ بدنا حلول. والله يعني الدخان الكبه هي سكر. بدنا حلول. لا طلق مية الشركه متر ما حدا عم يمد لنا اياها، البيار كلها ملوثه. 200 متر بالاسكان هي 200 متر بس 200 متر عم نشتري البرميل ب 2000 ليره. بدك تسوي شاي ما ينشرب، شاي ما ينشرب بالبرميل، عم يشرب ماء ابار غير صالحه للشرب لانه 100 متر تبعد عنكم. تبع من المي. والله يعني في مي ملوثه ميتنا، ولا في مي ولا في شيء ولا شيء يعني. ومدرسه متعدمه كمان يعني ما بصير يا ابني طاول للطبخ ما بصير. ومي على البرميل 10,000 ولا بيجيك لا ما بيجيك. عم نشرب ملوثه، الاولاد كلها فيها حبه سنه وعم نشرب ملوثه. والله العظيم مرضانين، جسمنا كله جلديه، كلها صارت جلديه العالم مرضانه. وصدرنا من هذا المكب هون جنبنا المغلب النشح خالص ما بنحسن ننام. هذا انا المي والكهريز هذه نطفوه. ما عم نطلب شيء بس مي نشرب يعني. ايوه بس مينا نشرب. ايوه بس منا مي نشرب يعني، وهذه عبيه نظيفه يعني. يا استاذ من تاريخ 1/6/2019 انا قدمت طلب سياده المحافظ. 1 ولا 1/6 فرق 6 اشهر. 6/1/2019 كان القانون الثاني. كانت الدنيا رجعنا طفنا. قدمت للمحافظ دخلت عنده قدمت عند المحافظ قدمت طلب كتب لي مع الموافقه. كل ما نروح نراجع شوف يقول لك راجع اللجنه المركزيه وراجع ما بعرف ايش، ما استفادنا شيء. 2 ونص ما في شيء. احنا عطشانين يا اخي، بعد كل شيء احنا عطشانين بدنا مي. ايوه بدنا مي. و300 متر بيننا وبينها مي. الاسكان العسكري فيها مي، هون ما في مي. الاسكان هذا وعددها بيخلي 5-6,000 نسمه عدد المنطقه. بعين العصافير 5000 نسمه واكثر و300 متر نبع المي هون. نبع المي بالاسكان. ونحن بنبعد عن حلب 4 كيلو، يعني هي الراموسه.
انا استاذ عم تكب المي بالشوارع تنكب الشيء بالشوارع هون ما في عشان العالم واحد عم يرد عليه. عندها صغيره مرضت من ريحه الغمامه، يعني منها صغيره عمرها 6 شهور اخذتها صابه ربو، كل ما شم الريحه نطفش بالليل انا وجوزي نروح مشي اوقات على الشيخ سعيد. الحى مرضانا كله من ريحه الدخاخين وريحه هي الكهرباء. ولد خليته صار التهاب بصدره، وفي عمه مات من الريحه والله. عمه كمان كان الولد صحة، صار التهاب بصدره، صار معاه مضر الصحاية ونانته انشلت من ريحه الدخان. هلا عم شغالين اتخانه ما عم تطلع علينا بالليل يصير غمام، يعني عم نفطس خالص بالليل. حب السنه بالليل تشوفوا الوضع، تحط اصبعتك هيك ما تشوف من ريحه بالليل بصير اكثر. هلا بالسياره ما قدرت ادخل. الكهرباء هلا قيمه كارثه بالليل. لا تجي لل 10 12 بالليل لما تجي حسب نوبه واحده نوبتين ساعه بتجي تجي ساعه. يا سيدي. هلا معلش كهرباء على كل جيبوا لنا مي نشرب بس يا اخي. شيلوا لنا الصرف الصحي. يعني كهرباء معلش بس مي ما نشرب. هذا الحكي والله ما نتحمم المي ما نشرب. يعني هذا اسهل عسكري هذا مبين. المي نستعد بدنا نصلي ما بصير. بأكد لكم أنه عين العصافير تبعد 5 كيلو عن مدينة حلب تماما عن الراموسة، وهي تقع في الريف الجنوبي وأساسا تتبع لمدينة حلب وليس للريف، فما مهضوم حقهم، لا محسوبين لا على جماعة الريف ولا على جماعة المدينة. يعني يا حرام بس يا حرام. وبي عبسنا وبي كليرة وبي مرض وبي كل شيء والله ملوثات بالخرا ما تجبى ما تنشرب والله ما تنشرب. يضحك شلون حالتنا يا ابن الحلال، حالتنا نشع، صابنا مرض من هالشيء هذا، وجباب كلها ملوثة بخليط، جباب لأنها ملوثة بالخرا. اي والله ما يصير شاي ولا صحية للغسيل زاد تفرط. ايوه ولا صحية للغسيل تفرط. ما حبسنا جراثيم كل شيء بينا. ايوه يعني لن أقارن الحقيقة. الدخان نريد نفسنا ما يطلع بالليل، نخلف نطلع عليه برا. لما تيجي الكهرباء هذا الصرف الصحي بيختلط مع مياه الآبار الموجودة. الله نضيف الله نضيف الله واشتغلت البيار. وين هيك لبرا. أفضل تعليق لا تعليق. أضع هذه الصور عبر قناتي على يوتيوب برسم السيد رئيس مجلس الوزراء. مطالب محقة سيادة رئيس الحكومة، وأقل طلب فقط هن ما بدهم غير يتظبط الصرف الصحي وتجي المي. يا جماعة ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. بعد 2.5 عام من طلبهم للسيد المحافظ، نتمنى أن نضع هذا الطلب الآن برسم السيد رئيس الحكومة والسادة الوزراء المعنيون، لحتى تجوا وتشوفوا عين العصافير 5 كيلو بس، تبعد 5 كيلو عن الشوارع اللي بياخدوكم فيها المسؤولين جولة. بتمنى تجوا لهون جولة وتشوفوا بعيونكم. شكوى من أهالي عين العصافير إلى السيد رئيس الحكومة. نتمنى من السيد رئيس الحكومة أن يوجه الوزراء لحتى يشوفوا هالشي بعيونهم، لأنه 5 سنين وحلب كل ما لعب تزيد مدينة وريف. تمام هيك؟ متشكرين كثير يا ابني. أنا حكيت لي علي يا أمي. الله يعطيكم ألف عافية والله يجزيكم كل خير. الفيديو اللي بدكم إياه. الله يعطيكم ألف عافية ويجزيكم كل خير. الله واجبنا ننقل وجعكم. الله يعطيكم ألف عافية. يا بشار والله نفديك يا بشار. والله وطنيتكم ما في منا. الله يعطيك ألف عافية. ومن هون من عين العصافير بنقول بالروح بالدم نفديك يا بشار. الله يعطيكم ألف عافية. والله يمد في عمره وبدنا يصلحوا. آمين. الله طول عمره. الله نفديك يا بشار. السلام عليكم. نفديك يا بشار. هنا حلب